سياره سكودا من نوع الرابيد، الموتير يضرب وما ينوضش، عندنا المحرك ما يقلعش. اخواني تحياتي ليكم، ان شاء الله راكم بخير. اغلبيه اخواني يقول لك جهاز سكانر ما خرج لك والو، ما خرج لك والو. هذا هو السؤال دائما المطروح. ما يخرج والو، ما يخرج والو. انا راح نشارك معكم هذه السياره وتشوفوا خوتي السكانر ما خرج والو. واش يخرج؟ يخرج لك لي لا ميموار كليماتيزاسيون. يقول لك شوف الميموار، افحص الميموار تاع المبرد. بسم الله. خرج الكليمة. الكليمة عندي حبسة. عجيب. ها هو اخي، الا حبيت تتعلم كاين بزاف راهم يراسلوني خاوتي. انايا ننصحك تطلع لي شيمه تاع لي بواط فيزي. هذا الداخل في لابيطاكل الداخل خاوتي. ها او عندنا تاع لا ليماج هنا. انا الحاجه اللي دوختني هذا البولون كيفاش تدخل لداخل في الانترناتير. اكتبوا لي في التعليقات الا هو لي صوت الفيزيبل تاع لا ليماج. وراح نحو هذا اللي نحيته وراح نديرو هنا. ها هو واش هو الكود ديفو اللي يخرجوا سكانير ومن المستحيل باش تمحيه. بارك الله فيكم، شكرا على المشاهده. شوفوا هذا الفيديو تاع البولو، الموتير ينوض ويعاود يحبس سمتم او يخرج لكم في الصوره. هي امنت دركا امدوا انا خوتي بولون طاح هنا الانترناتير سلطان السيتوي تاع لا ليماج.